السلام عليكم. هاد لا فيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفو شنو كنعنيو ب اف ماجوري، شنو كنعنيو ب اف مينوري، وشنو كنعنيو ب اف بورني دونك في ليتود دي فونكسيون. اول حاجه شنو المعنى ديال اف ماجوري؟ اف ماجوري بواحد العدد ام ماجوري باغ ام. شنو المعنى ديالها؟ ماجوري باغ ام si et seulement si il a تحقق لينا هاد الشرط هذا quel que soit x appartenant de f le domaine f de x inférieur m. ملي كتكون inférieur m ou égal m كنقولو f majoré par m ou bien f majoré si seulement si لقينا f de x راه من شي عدد. الا كان f de x راه من واحد العدد كنقولو f majoré بداك العدد. وشنو هي المينوري؟ مينوري كنقولو f minoré alors نقولو f minoré par m m هو واحد العدد si et seulement si quel que soit x appartenant de f f de x هنا العكس f de x كبر من petit m. مزيان. الوغ هذا هو المعنى ديال ماجوري و مينوري. حاجة أخرى شنو كتعنيو f بورني؟ f borné entre par exemple m et m f borné entre m et grand m المعنى ديالها quel que soit x appartenant de f f de x comprise entre grand M et petit m. يعني فوقتاش كنقولو بورني إلا كانت مينوري و ماجوري في نفس الوقت. مزيان. إذا ماجوري هي f de x راه من شي عدد، كانت f de x راه من واحد كنقولو f ماجوري بواحد، و مينوري هي f de x كبر من واحد العدد. إلا كانت f de x باغ إكزومبل كبر من زيرو غنقولو f مينوري بزيرو. بورني هي إلا كانت محدودة، يعني محصورة ما بين شي جوج أعداد. بورني هي إلا كانت محصورة ما بين جوج أعداد. مزيان. وبعض المرات ما كيقولناش باغ ام، دونك إلا قالك مونطري كو اف ماجوري دونك نتا خاصك تلقى ديك ام، نتا خاصك تلقى شي عدد تيل كو اف دو اكس تكون صغار من واحد العدد. دونك كاين واحد العدد إليزيست أو موان واحد العدد تيل كو اف دو اكس صغار من واحد من داك العدد، هو من هادي الماجوري. نبداو بهاد ليكزيرسيس الاول. الوغ غنعطي 3 ديال لي زيكزيرسيس في هاد الماجوري، اكزيرسيس ماجوري و اكزيرسيس مينوري و اكزيرسيس بورني. دونك تقريبا غادي يغطيو لينا كاع تقريبا ماشي كلشي ولكن المهم تقريبا غادي يخلونا نفهمو بواحد النسبة كبيرة هاد الماجوري و مينوري. دابا نبداو بليكزومبل الاول. Alors la question هنا قالك montrer que f est majoré par grand M dans les cas suivants. عطاونا بزاف ديال لي كا، 6 ديال لي كا. بروميي كا عطاوني f de x هي هادي. alors بروميي كا نبداو بروميي كا. بروميي كا عطاوني f de x هي هادي. هنا عطاونا لو دومين هو r، ملي قال لي sur بين entre parenthèses sur r، دونك يعني الدومين هو r، فهادو كلهم الدومين هو r، يعني كيسيون هنا ماشي ديال الدومين، ولكن في بعض المرات يقدر يكون يطلبوا منا الدومين وعاد نديرو هاد ماجوري. غير هنا انا ما بغيتش ندير هذه، لان اللي عنده مشكل في الدومين يرجع لي فيديو ديال لا باريتي راح درنا فيهم الدومين، ومن بعد ان شاء الله غادي ندير شي فيديو اللي فيه غير لو دومين ديفينيسيون. قلنا الا بغينا نبينو اف ماجوري باغ ام، انا نكتبها هنا اف اي ماجوري باغ ام، ولا قلنا montrons que f majoré par m. وهنا majoré par m شنو كتعني هادي؟ majoré par 1 شنو كتعني هادي؟ et qui veut dire montrons que، بمعنى montrons que quel que soit x appartenant à r، هنا قال لك sur r راه قالها في السؤال، c'est-à-dire quel que soit x appartenant à r f ديال x صغر من 1. مزيان. وبين الطرق ديال باش نبينو f ديال x صغر من 1 كاين بزاف ديال لي ميثود، ولكن دونك الافضل ديالهم هي لا ديفيرونس، سورتو ملي مكيكونش عندنا الجبر. الا كان عندنا الكسر اولا عندنا غير شي حاجه ما فيهاش الغاسين، الاسهل زعما والاحسن هي لا ديفيرونس، هو ندير الفرق. مزيان. كيفاش غندير هذا الفرق؟ اون نحسب f دو x موان 1، قلنا f دو x موان 1 ايكال نحسبها هي 2x على x au carré plus 1 moins 1، واحد المقامات هي 2x موان 1 إذا ضربتو في هاد الشي غيعطيني x au carré plus 1 على المقام واحد هو x au carré plus 1. هنا نزيد نحسب هاد الشي اللي كاين الفوق هو موان x au carré moins 1
على x au carré plus 1. شنو غادي يعطيني هادشي؟ الوغ غادي يعطيني هنا إلا حاولت نرتبهم، رجع لي عنده الدوغري الأول هو الأول بلس 2x موان 1 على x au carré بلس 1. شنو غتعطيني إلا حاولت عملت بالموان الفوق؟ دائما ملي كيكون سابقنا الموان كنعملو بموان، قلنا x au carré موان 2x بلس 1 على x au carré بلس 1. شحال غادي تعطيني هادي الفوق ايدونتيتي روماركابل، دونك هي x موان 1 لو تو او كاري لتحت x او كاري بلس 1. وهادي شنو غادي تعطيني؟ الا لاحظت هنا هادشي كيفاش داير نيجاتيف. علاش؟ حيت الا شفنا المقام x او كاري بلس 1 بوزيتيف، والفوق x موان 1 اي عدد او كاري كيكون بوزيتيف، الا درتي موان غيكون نيجاتيف، الوغ هادشي كامل غيكون نيجاتيف حيت اللي الفوق نيجاتيف والمقام بوزيتيف. واحد المعلومه مهمه خصنا نعرفو، حنا اصلا علاش درنا لا ديفيرونس؟ حنا بغينا نبينو السؤال هو هذا، بغينا نبينو اف دو اكس صغار من 1، بغينا نبينو اف ماجوري بار 1، بمعنى بغينا نبينو اف دو اكس صغار من 1. وإلا بغينا نبينو اف دو اكس صغار من 1 كنرجعو نديرو لا ديفيرونس، حيت صعيب تخدم بلونكادرومون هذا كيفاش تكونكادغي هذا كيفاش دير شي حاجه. درنا لا ديفيرونس حسبناها بواحد من المقامات بسطناها وصلنا حتى هنا. اذا ملي كتدير لا ديفيرونس شنو الحاجه اللي كتجي من بعد؟ شنو هي ليطاب اللي كتجي من بعد؟ ليتود دو سين. خاصنا ندرسو لو سين ديال هادشي، بمعنى نشوفو هادشي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك الا بغينا نشوفو شي حاجه كسر une fraction, si on veut savoir le signe de la fraction, alors il faut voir le dénominateur ou le numérateur. كل حاجة بوحديتك. شوفوا المقام ونشوفوا البسط. هنا المقام بوزيتيف، البسط هذا بوزيتيف درتي موان نيجاتيف. alors هادشي كامل نيجاتيف، دونك شنو نقول؟ دونك f ديال x موان 1 نيجاتيف. دونك f ديال x inférieur à 1. quel que soit x appartenant à R. هنا خدينا x كيف ما كان، ومن الأحسن قبل فاش نديرو هاد f دو x موان 1 ندير سوا قبل منها ندير سوا x appartenant دي f اللي هي R. عاد ندير داكشي. دونك لقينا f دو x صغار من 1. شنو غنقول دابا؟ نكتب دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير دونك f est majoré par 1. دونك f est majoré par 1. هذا بالنسبة لا كيسيون الأولى، بالنسبة ليكزامبل الأول. بالنسبة ليكزامبل الثاني عندي هنا ليكزامبل الثاني عندي f دو x إيكال x au carré sur x à la puissance 4 plus 1. نفس لا ميثود، نفس الشيء تماما، نحسبو لا ديفيرونس. وهنا m عندنا هي 1 دومي، alors بغينا نبينو بأن f ماجوري بار 1 دومي. on a نفس الشيء، on a ولا نديرو سوا واخا montrons que نقدر ما نكتبوش هاد montrons que f est majoré par 1 demi. انتوما تشوفوا الفرق في الريداكسيون. دونك دابا نكتب montrons que f majoré par 1 demi. غادي ندير شنو غادي ندير؟ سوا x appartenant لو دومين اللي هو r on a، ولكن ماشي دائما كيكون r على حسب ليكزيرسيس، on a f دو x موان هاد لا فالور هادي 1 دومي. انا باغي نبين ماجوري، دونك خصني نبين ندرس f دو x موان 1 دومي، حيت انا عندي كسر ما عندي لا غاسين لا والو. الوغ باينه الفكره ندير هنايا غير لا ديفيرونس، كيكون عندي كسر من الاحسن ندير غير لا ديفيرونس. قلنا f دو x موان 1 دومي، نعوض f دو x. الوغ f دو x هي هادي بلس 1 موان 1 دومي. هنا غادي نوحد المقامات، دونك غتعطيني x au carré fois 2 moins x à la puissance 4 plus 1. Il faut faire attention à les parenthèses. نوحد المقامات 2 في هذا 2x à la puissance 4 plus 1. شنو غادي تعطينا؟ 2x au carré moins x à la puissance 4 moins 1 على 2 facteur x à la puissance 4 plus 1. هنا تقريبا نفس الشيء. دونك هنا اول حاجه قلنا نقلبوا ليهم نرتبوهم الاس الصغير لهاد الكبير. دونك هنا درنا موان x à la puissance 4 هي الاولى بلس 2x au carré moins 1. غير قلبنا الترتيب فقط باش تجينا سهله. من بعد كنعملو بالموان، دائما الا كان موان مع البلو غران دوغري كنعملو بداك الموان. بقالنا 2x au carré plus 1 في الاخر على 2 فاكتور x à la puissance 4 plus 1. وهادي شحال كتساوي لينا؟ هادي شحال كتساوي لينا؟ الا لاحظنا هنا ايدونتيتي روماركابل، هادي راهي x au carré moins 1 لو تو au carré.
هنا بالنسبة لي زيدونتيتي روماركابل اللي عندهم مشكل يبقى يشد هادو ينشرهم ضروري ملي كنوصلو هنا خصك تبان ليك ليدونتيتي روماركابل متطابقة هامة إكس أس 4 راه هي إكس أو كاري لو تو أو كاري ولا موان دو في إكس أو كاري بليس أن خصوصا هادو اللي هما بساط لأن نبقاو نحتاجوهم بزاف ديال المرات ألوغ اللي عندهم مشكل فيهم غير داك البساط على الأقل يعاود يشوفهم. هادشي كيفاش داير صغار من زيرو أصلا حنا قلنا ماجور خصك دائما ملي كدير لا ديفيرونس تلقى في الآخر صغار من زيرو. دونك لقينا هادشي صغار من زيرو شنو غادي نقول دونك شنو غادي نقول دونك f de x moins 1 demi inférieur à 0 c'est-à-dire f de x inférieur à 1 demi et ceci quel que soit x appartenant le domaine اللي عطاونا في التمرين هو r. شنو غادي نكون بينت دابا نقول دونك صافي راني بينت الا لقيت f de x راه من 1 demi كنقول f est majoré par هاد لا فالور هادي par 1 demi. نقدر نكمل ونقول sur r ما قلتش sur r ماشي مشكل. Troisième exemple, on a donc f de x هي هادي f de x هي moins 2x au carré plus 4x moins 11. Donc شنو غادي نديرو هنا montrons que f est majoré هنا عطاونا m هي moins 3 après que f est majoré par moins 3. شنو غادي ندير on a donc je calcule la différence on a f de x moins 3 هنا خصني ندير الفرق ديال f de x كنقص منها 3 نقص من هاد m هادي شحال تتساوي لينا هادي هي f ديال x بلس 3 نعوض f ديال x شحال f ديال x moins 2x au carré plus 4x moins 11 plus 3 شنو تعطينا moins 2x au carré plus 4x هنا plus ولا moins 8 شنو غتعطينا الا عملت موان 2 شنو غادي يبقى لينا غادي يبقى لينا هنا x au carré moins 2x plus 4. هنا واحد ملاحظة مهمة هادي واش ايدونتيتي روماركابل لا هادي ماشي ايدونتيتي روماركابل هنا نصلحو عفاكم هادي باش تجينا ايدونتيتي روماركابل انا غنديرها باش تجينا ايدونتيتي روماركابل دونك غادي تكون هنا 2 بمعنى السؤال غادي يكون هنا باش نرجعو هادي ترجع 2 نديرو موان 5 هنا يكون هنا موان 2 نرجعو هاد لا فونكسيون هادي اللي تبدل تولي موان 5 هنا بلاصة 11 الوغ موان 5 بلس 3 عطينا موان 2 نعملو موان 2 غتبقى لنا بلس 1 باش يجينا السؤال هنا ساهل. دونك دابا اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1 هي اكس موان 1 لو تو او كاري وهادشي كيفاش داير نيجاتيف كار علاش كار هنا بعدا ما درتش جوستيفيكاسيون نعاود نديرها هنا كار ضروري الفو فيغ اتونسيون في جوستيفيكاسيون كار اكس بلس كار او كاري بوزيتيف المقام دائما نبقى ندير ستريكت اي وبالنسبه لهذا اكس او كاري موان 1 حيت عاود فيه او كاري حتى هو كيفاش داير بوزيتيف مزيان الا كان هذا بوزيتيف راه يكون منسي موان دونك غيكون نيجاتيف الا كان نيجاتيف كيعني هادشي هذا اللي حسبت حيت انا شنو حسبت اف دو اكس موان 1 دومي نيجاتيف وهنا راه اف ماجور. نكملوا هذا المثال هذا علاش هنا كار اكس موان 1 او كاري كيفاش داير بوزيتيف كنعرفوا دائما هادشي هذا كيفاش كيكون اي عدد او كاري كيكون بوزيتيف. دونك شنو غنقول دابا هنا انا درت هاد لا ديفيرونس لقيتها نيجاتيف دونك اف ديال اكس موان 3 inférieur ou égal 0 c'est-à-dire f de x inférieur ou égal moins 3 donc شنو غادي نقول f est majoré إلا كانت f de x صغر من moins 3 كنقولو f est majoré par moins 3. هنا واحد الملاحظة هنا ماشي بالضرورة اونتيي ولا يقدر يكون كيف ما كان المهم صغر من واحد العدد كيعني ماجوري بداك العدد f de x صغر من moins 3 كتعني majoré par moins 3. ندوزو ليكزامبل 4 ليكزامبل 4 عندي لا فونكسيون هي هادي f de x عندي هي x بلس 1 على x au carré بلس x بلس 1 شنو غادي ندير عندي m هي 1 الوغ شنو غندير montrons que
f est majoré. هنا غادي نبينو f majoré par 1. On a, donc je calcule la différence. On a f de x moins 1. Donc هنا حساب و identité remarquable خصك تكون ضابط هذا جوج الحويجات اللي كاينين، ولكن غالبا لي زيدونتيتي remarquable اللي كنصادفوهم هما هادو اللي درتهم انا في هاد لي زيكزومبل. يعني الا ضبطتي غير هادو لي زيكزومبل اللي درت صافي راه مزيان. كل ما زدتي كل ما احسن، ولكن المهم هادو او موان خصك تكون عارفهم. دونك هنا x بلس 1 الى واحد المقامات هنا هي x او كاري بلس x بلس 1، وهنا موان غتبقى لنا x او كاري بلس x بلس 1. وهنا شنو غادي ندير x بلس 1 موان x او كاري موان x موان 1 x او كاري بلس x بلس 1. هنا غتمشي هادي x مع x غتمشي 1 مع 1 غتبقى موان x او كاري على x او كاري بلس x بلس 1. هنا المقام راه باين نيجاتيف، ولكن البسط هنا ما باينش. الا ما كانش باين البسط خاصنا ضروري نديرو ليتود ديال لو سين، اون ايتودي لو سين ديال المقام. الا كان شي حاجه ما بايناش دابا بحال هذا ما باينش واش بوزيتيف واش نيجاتيف، هذا باين بوزيتيف وواحد بوزيتيف، ولكن اكس يقدر يكون نيجاتيف وهادشي كامل يولي نيجاتيف. انا حنا نشوفو نتاكدوا من هادشي اللي قلت. دونك ضروري خصنا نديرو ليتود دو سين ديال هاد المقام، ونيتودي لو سين ديال x او كاري بلس x بلس 1. وهنا الا بغينا نديرو لو سين ديال شي حاجه فيها او كاري، شي حاجه دو سكوند دوغري، الوغ ضروري خاصنا شنو نديرو دلتا. اون دونك جو كالكول دلتا ايكال 1 au carré 1 moins 4a c'est a هي 1 c هي 1، دونك عطينا موان 3 نيجاتيف. ملي كتكون دلتا نيجاتيف خاصنا من الاحسن اننا نبقاو نديرو طابلو دو سين دائما، او نقول لو سين ديال ا، لو سين ديال هاد الترينوم هادي هو لو سين ديال ا، ولكن من الاحسن نبقى ندير طابلو دو سين. دونك طابلو دو سين هنا شنو غادي ندير x هنا x au carré plus x plus 1 moins l'infini plus l'infini. ما كاينش كاع سوليسيون هنا، ما غندير والو. علاش هنا بعدا ما كاينش سوليسيون ديال ليكواسيون؟ حيت لقيت دلتا نيجاتيف بلا ما كتب اس، كتب ديك طابلو دو سين. دلتا نيجاتيف كيكون هنا لو سين ديال ا، و ا شحال ا هو 1، دونك لو سين ديال ا هو بلس. شنو غادي نستنتجو من هنا من هاد الطابلو هذا؟ شنو نقدروا نستنتجو منو دونك كالكو سوا اكس ابارتونون ا ار، هاد ليكسبرسيون هادي اللي هي هادي توجور كيفاش دايره من الطابلو كتبان لينا توجور بوزيتيف ستريك. دونك هادشي هذا كيفاش غادي يولي؟ الا كان هذا بوزيتيف وهذا راه باين نيجاتيف، كيفاش غيولي هادشي هذا نيجاتيف؟ كار اكس او كاري موان اكس او كاري نيجاتيف. مزيان، دونك هذا غيكون نيجاتيف. وإلا كان هذا نيجاتيف كيفاش غتكون؟ شنو غادي نكملو؟ كيفاش غادي نديرو نكملو؟ شنو غادي نقول؟ دونك ديك لا ديفيرونس اللي حسبت اللي هي اف ديال اكس موان 1 غتكون نيجاتيف كالكو سوا اكس ابارتونون ا ار. دونك f ديال x غتكون inférieur 1 quel que soit x appartenant à R, d'où f est majoré par 1. إلا لقيت f de x راه ماشي عدد يعني f majoré بداك العدد، f de x majoré par 1. مزيان. ليكزومبل الخامس هنا غادي ناخد ليكزومبل هذا غير باش نبين لكم راه ماشي دائما كنديرو لا ديفيرونس. درناها حتى هنا خدامه، غالبا بعد كاين بعض لي زيكزومبل ما كتكونش لا ديفيرونس خدامه، سورتو ملي كيكون غاسين. الوغ هنا هادشي قال لك مونطري هادشي ماجوري بار 3. هنا il suffit نشوف بان هذا راه نيجاتيف يعني صغر من 0، ولا زدتي 3 تكون صغر من 3. دونك اشنو نقول؟ اون quel que soit x appartenant à R. هنا عطاونا لو دومين هو R بلا ما نديرو الدومين كاع، راه نلقاو الدومين غادي نلقاوه هو R. المهم هادشي كيفاش داير بوزيتيف. دونك يعني هاد الطريقه هنا ما نديروش لا ديفيرونس، غنبغيو نبينوها ماجوري بار 1 تساوي 3، ولكن ما نديروش لا ديفيرونس. غادي نديرو غير لونكادرومون، غير لونكادرومون العادي. دونك نضرب في الموان غتعطيني x او كاري بلس 3 x بلس 4 غترجع ليا نيجاتيف. دونك غنزيد 3 بحال كنحاول اونكادري هاد اف دو اكس، كنحاول اونكادريها، ولكن هذا كامل درتو نيجاتيف. الا زدت 3 غيولي نزيد 3 حتى هنا تولي صغر من 3، يعني اف دو اكس كيفاش دايره صغر من 3. شنو غنقول دابا؟ دونك بقيت غادي من هنا حتى وصلت لهنا، وصلت ان اف دو اكس صغر من 3. دونك غنقول اف اي ماجوري بار 3. مزيان، اف اي ماجوري بار 3.
Sixième exemple, on a f de x هي هذه. f de x هي moins x au carré moins 4x moins 2. alors هنا وعطاونا m هي 3. شنو غادي ندير؟ alors هنا on a f de x ندير la différence. on a f de x moins 3 شحال كتساوي؟ نحسب هادشي هي moins x au carré moins 4x moins 2 moins 3. شنو غتعطيني؟ غتعطيني moins x au carré moins 4x moins 5. هنا واخا نعمل ما عطينيش ايدونتيتي روماركابل دونك اوتوماتيكمون ندوز للدلتا. علاش؟ حيت بغيت نشوف لو سين ملي كندير لا ديفيرونس اف دو اكس موان 3 وكنحسبها خصني نشوف لو سين ديال هادشي. خاصني نلقاه نيجاتيف باش دائما في ماجوري كنلقاه نيجاتيف مينوري كنلقاه بوزيتيف حيت الا بديتي من اف دو اكس موان داك ام. الوغ خص الا بغينا نديرو لو سين ديال هادشي شنو خصنا نحسبو؟ خاصنا نحسبو الدلتا. دائما لو سين دو ترينوم ولا ايكواسيون خصنا نلقاو لي سوليسيون. الوغ الدلتا هنا شنو يعطينا؟ موان بي او هي بي او كاري موان 4 ا سي. ا هي موان 1 سي هي موان 5 دونك كتعطيني 16 ناقص 20 عطينا موان 4 نيجاتيف. الوغ طابلو كيكون فيه اشاره وحده الا كانت نيجاتيف بالنسبه للطابلو دو سين كيكون فيه اشاره وحده. شنو هو هاد لو سين اللي كيكون؟ دونك وندير طابلو دو سين ديال هادشي هذا. دونك وندير طابلو دو سين هنا غيكون اشاره وحده غندير هنا بحال هكا هنا اكس هنا موان لانفيني هنا بلس انفيني هنا ما غندير حتى شي سوليسيون هنا ندير سين دو ا. شحال ا هنا؟ ا نيجاتيف عندي موان x au carré moins 4x moins 2 donc a هو moins x au carré moins 4x moins 2 ولا moins 5 pardon donc a négatif. donc شنو غادي نستنتج؟ donc quel que soit x appartenant à r كيفاش داير هادشي هذا نيجاتيف. يعني منين نلقاو شي حاجه بحال هكا وما نقدروش نعرفوا لو سين ديالها ما قدرناش نديرو ايدونتيتي روماركابل بحال قبيله نديرو طابلو دو سين. دونك وهاد الشيء هذا اللي حسبناه هو f de x moins 3. donc f de x moins 3 كيفاش دايره نيجاتيف. سيتادير هنا شنو؟ سيتادير f de x رجعت moins 3 جات رجعت 3 c'est-à-dire f de x inférieur 3 ou ceci quel que soit x appartenant à r. هادشي دائما صحيح. دونك شنو نقول دابا؟ نقول دونك f est majoré par هاد العدد هذا اللي هو 3. Alors merci de votre attention.